السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال لي سيستيم دو deux équations à deux inconnus منظمة بمجهولين ومن الدرجة الأولى بمعادلتين. إذا كيكون عندنا deux équations كاينين deux méthodes يعني الجبريك deux méthodes غنديروهم. غنبداو بلا ميثود دو ريزوليسيون بار سبستيتيسيون. هاد لا ميثود هادي حتى نحط لو سيستيم باش نفهموه مزيان. دونك غناخد ان اكزومبل 2x moins 3y par exemple égale à 5 et par exemple هنايا x moins plus 2y égale à 3. هنا خليت x باش نكتبو ملي كنقولو دونك لا عليكم يعني لي بروبليم بعدا اللي كيوقعوا هنا. اول حاجه هاد اكس هذا هو هذا وهاد ايكغيك هو هذا. يعني الحاجه الاولى لا ميثود كونسيست ا ايزولي يعني كنعوض كنعزل واحد من هادو باش نلقى الحل. اش كيخربق هذا؟ هنا عندنا جوج المجاهيل دو زانكوني، ما يمكنش ليا نعتمد على واحد ليكواسيون باش نلقى الحلول، ما يمكنش. اذا داكشي علاش خص يكونوا دو زيكواسيون. الهدف ديالنا نلقى واحد ليكواسيون اللي فيها مجهول واحد لانكوني باش نقدموا بديك الطريقه باش كنحلوا لي زيكواسيون دو بروميير دوغري. اذا شنو غادي ندير؟ غناخذوا هنايا هاد لا ميثود. قلنا شناهي؟ كنعزل اكس. باش تعزل هاد اكس هذا انت حر، تعزل هاد اكس هذا ولا تعزل هاد ايكغيك ولا تعزل هذا ولا تعزل هذا اللي بغيتي. غير هو كيكون دائما حل بسيط. اشنا هو؟ كنشوف المجهول اللي ما عندوش لو كويفيسيون، يعني واحد لانكوني اللي ما عندوش لو كويفيسيون. شنو هو؟ ما كاين حتى شي عدد معاه، شي عدد اللي هو اكبر من واحد. هنا 2 3 كنعزل هذا اللي بوحدو اكس. ردوا معايا البال شنو غادي ندير؟ كتجي لي هادي ليكواسيون 1 هادي ليكواسيون 2. كنجي ليكواسيون 2 اكس ايتيغال ا 3. كنحول هاد بلوس 2 ايكغيك لهنا كتولي موان 2 ايكغيك. ياك مزيان؟ هادي ليكواسيون 2 اذا ما كتبدلش ليكواسيون 2 ليكواسيون 1. ها انا دابا عزلت اكس كيساوي 3 موان 2 ايكغيك. واش لقيت اكس؟ لا ما لقيتوش. خاصني نلقى ايكغيك، نعرف ايكغيك شحال كيساوي باش نعوضو هنا باش نحسب اكس. اذا اكس دابا غادي يتسنى يشد نوبتو كيتسنى هاد ليكواسيون هادي، هاد ليكواسيون. دونك غتبقى تسنى هنا 3 موان 2 ايكغيك ليكواسيون 2 اكس ايكال 3 موان 2 ايكغيك ليكواسيون 2. دابا غنمشي ليكواسيون الاولى هادي غنعاود نكتبها باش نوضح لكم مزيان شنو كندير. 2 اكس موان 3 ايكغيك ايكال 5. شنو بغيت انايا؟ اكس هو هذا 3 موان 2 ايكغيك. غنجي نحيد هاد اكس هذا وغنعوضو ب 3 موان 2 ايكغيك. وحيت خصني نضرب كلشي في 2 خاصني ندير لي بارونتيز. دابا مزيان ولا عندي واحد لانكوني هنا ايكغيك. غنمشي دابا نحل هاد ليكواسيون في بلاصتها في ليكواسيون الاولى. جو ديفلوب كندير لو ديفلوبمون 6 موان 2 فوا 2 موان 4 ايكغيك موان 3 ايكغيك تيغال 5. كنجي بلاص ليكواسيون 1. هنا موان 4 حيت 6 غنحولها عند 5. اذا كتولي موان 6 موان 4 ايكغيك موان 3 ايكغيك. خسرنا 4 دراهم وخسرنا 3 دراهم، يعني خسرنا 7 دراهم. هي موان 7 ايكغيك. كنعاود نكتب لو سيستيم ليكواسيون 2 قلنا غتبقى شاده النوبه 3 موان 2 ايكغيك. حيت ما حد ما لقيتش ايكغيك ما غنلقاش اكس. ايكغيك ايكال موان 7 ايكغيك. دونك 5 موان 6 هي موان 1. خسرنا 6 وربحنا 5.
هنا الضرب كيتحول لقسمة sur moins 7 est égal à 1 sur 7 ناقص على ناقص moins sur moins كيعطينا بلوس. دابا لقينا لا فالور دو إيكغيك مزيان. هذاك اللي كان شاد النوبة كتسنى غنمشي دابا نحيد هاد إيكغيك هذا ونعوضو بلا فالور ديالو فوا 2 فوا 1 sur 7. كنجي نحسب دابا دونك y égal à 1 sur 7 x اشنو غادي يعطيني؟ غادي نحسب 3 moins 2 sur 7 est égal donc 3 هي 3 sur 1 خصني ندير لو دينوميناتور كوما خصني نوحد المقام غنضرب هنا فوا 7 وهنا فوا 7 هي 21 sur 7 moins 2 sur 7 ياك اش كتعطيني؟ جو garde le dénominateur commun هو 7 و 21 moins 2 هي 19. هنا لقيت لا فالور دو اكس. هذا هو الحل ديال لو سيستيم لو كوبل الزوج اكس ايكغيك بلي كوردوني ديالو ماشي هادو جوج الحلول الحل واحد. donc la solution du système est le couple الزوج كنديرو هنا x هنا y x 1 sur 7 19 sur 7. ولكن الله يرضي عليكم قبل ما نكتب هاد لافخاز كنمشي للبغويه اش كندير؟ كنرجع نفيريفي واش فعلا هاد لي ريبونس كنتاكد منهم واش صحاح ولا لا. اذا كنعوضو اكس نمسح هنايا باش نوضح لكم مزيان. كنعوضو اكس ب 19 sur 7 moins 3 كنعوض y ب 1 sur 7 وخصني نحسب خاص يعطيوني 5 est égal donc 19 fois 2 هي 38 sur 7 moins 3 sur 7 هي 35 حيت عندنا لو ميم دينوميناتور est égal à 5. وكنعوض هنا كذلك x ب 19 sur 7 plus 2 fois 1 sur 7 خصني نحسبها تعطيني 3 donc 19 sur 7 plus 2 fois 1 sur 7 كنعوض x و y وكنحسب هي 19 sur 7 plus 2 sur 7 égale à 21 عندي لو دينوميناتور كومون est égal à 3 عطاتني 3. إلا ما عطاتنيش 3 دونك راه شي حاجة ماشي هي هاديك. دونك هكا كنديرو عملية لا ريزوليسيون باغ سبستيتيوشن. نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في لا فيديو ديال لا كومبينيزون لينيير ان شاء الله ميثود اخرى.